السلام عليكم، j'espère vous allez bien. اليوم جبت لكم حلوة خفيفة للقهوة تاع العصر، مقادير سهلة. Alors كيما راكم تشوفوا، عندنا حبه بيض، قرصة تاع ملح، la vanille، zeste de citron، ونعبرو بالفنجان تاع لاتاي. عندنا فنجان لاتاي سكر، زيت وحليب و la farine. دات لي je pense واحد 5 verres هكا، 5 كيسان. Enfin دوك تشوفوا معايا هنا، تنجمو ديرو بال fouet ولا بال batteur. نبدو بالحبه تاع البيض والسكر، نديرو la vanille باش تقلع عندنا الريحه، الزيت، هنايا درت الحليب، و après نحبسو من ال batteur، نجيبو هكا une spatule، نبدو نديرو الفرينه. الفرينة هي وما تلمت لكم العجينه، ما تيبسوش العجينه، تقعد شوية طرية باش ما يجيناش يابس. Voilà la texture تاع العجينه، ما تكونش تلصق في اليد وما تكونش ناشفة. هنايا درت la farine في البلاطو تاعي ودرتهم هكا صبيعات، كاين اللي يعيطولهم صبيعات العروسه وكاين اللي يقول له سيجار واجد. وقليته كما راكم تشوفوا، خفيف ما يشدش اليد. هنايا بعد ما قليته، تبغوا ديروا له سكر، انا كان برد لي donc السكر ما يشدش فيه. تبغوا ديروا عسل من الفوق. شفتوا كي قسمت الحبة كي جات طري ومقروش من الفوق. وما تنسوش حاجة تاني، تنقصوا عليه النار باش يطيب من الداخل. Voilà، recette خفيفه، j'espère تكون عجبتكم. À la prochaine، سلام.